السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلاب، أهلا وسهلا بكم إلى العروض. بسم الله نبدأ. ما لي أرى الشمع يبكي في مواقده، من حرقة النار أم من فرقة العسل؟ ما لي أرى الشمع يبكي في مواقده. الشمع لا يبكي، هذه استعارة فيها تشخيص. إذن ما لي أرى الشمع يبكي في مواقده، هذا السؤال للتعجب والاستغراب. ما لي أرى الشمع يبكي في مواقده، من حرقة النار أم من فرقة العسل؟ الآن سنكتب هذا البيت كتابة عروضية، ثم نحدد بحره ورويه وقافيته. ما لي أرى الشمع يبكي في مواقده. الآن من حرقة النار أم من فرقة العسل؟ من حرقة نار أم من فرقة العسل؟ الآن إلى الترميز، الحركات والسكنات. ما لي أرش شمع يبكي في مواقده. نعم عزيز الطالب، هل عرفت البحر الذي وزن عليه هذا البيت؟ من حرقة النار أم من فرقة العسل؟ نعم عزيزي الطالب، هل عرفت البحر؟ الآن إلى التفعيلات. الآن سنحدد التفعيلات. هذه التفعيلة مرت معك كثيرا، التفعيلة السباعية مستفعل، وهذه التفعيلة أحسنت فاعل مستفعل، جميل. وهنا فاعل، أحسنت فاعل. الآن هنا أيضا مستفعل فاعل مستفعل فاعل. التفعيلات نفسها في الصدر والعجز، لاحظ التفعيلات نفسها. الآن نقول نظم هذا البيت على وزن بحر البسيط. إذن نظم هذا البيت على بحر البسيط أو على وزن بحر البسيط. الآن الروي اللام المكسورة
المكسورة. وهنا ملحوظة عزيزي الطالب، كثير من الطلاب يكتبون اللام بهذا الشكل. انتبه عزيزي الطالب، هذه الكلمة الأم وليست اللام. انتبه، هذه الكلمة الأم وليست اللام. اللام تكتب بهذا الشكل. لاحظ، إذن الروي هنا اللام المكسورة. القافية كما تعودنا الساكن الأخير وأقرب ساكن والمتحرك قبله. لاحظ، تل عسلي، تل عسلي. هذه هي القافية. الآن تفعيلة العروض. تفعيلة العروض، إذا طلب مني السؤال تفعيلة العروض أكتبها، وإلا فلا أكتبها. انتبه جيدا عزيزي الطالب، العروض التفعيلة الأخيرة في الصدر. لاحظ، فاعل، الضرب التفعيلة الأخيرة في العجز، فاعل، فاعل. الآن الجوازات. الجوازات التفعيل. الآن الجوازات، قلنا في هذا البيت ترى هناك جوازات في العروض والضرب. إذا نقول الجوازات، نقول جوازات العروض والضرب معا. فاعل، حلت محل فاعل. إذن هذه هي الجوازات الموجودة في هذا البيت. وإلى لقاء آخر بإذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.